פלסטינים בירושלים לא לומדים עברית בבית ספר בצורה, נכון. בשום צורה, ואותו דבר גם ישראלים, ואם הם כן לומדים ערבית, זו עברית שהיא לא שימושית. לכן באנו עם היוזמה הזאת, היא באמת, נקרא לזה יוזמה אזרחית, שבדיוק עונה על הצורך הזה של היכולת לתקשר אחד עם השני, בשפות אחד של השני. מתוך זה מגיע הדבר הבאמת חשוב, שזה המפגש וההיכרות. الحاجة من إنه إحنا عملنا هذا الإشي، لمست الحاجة هاي في أنا شخصيا، هو إنه خسارة اللغة العبرية عند العرب بسبب كتير مشاكل. إنه ما بيقدروا مثلا يروحوا على مستشفيات يحكوا عبري، ما بيقدروا يروحوا مثلا على الكنيون، ما بيقدروا إنهم يسلكوا حالهم بأمور الحياة. فأنا لمست هاي الحاجة عندي لما تعلمت عبري، شفت إنه الطلاب ذات نفسهم بحاجة كمان إنهم يمارسوا اللغة، مش بس يتعلموها. فمن هون أجت الحاجة إنه نفتح إحنا تبادل اللغات العرب واليهود مع بعض.